يا شيماء انت خنقتني يا شيماء وهتجوز عليك. يا سيد يا سيد، لما تقول كلام قول كلام يتعقل. انت عارف تصرف عليا لما هتتجوز كمان واحدة؟ انا خلاص اصلا ما عدتش طايقك ولا مستحملكي خلاص. سيد انا مش عايزة امد ايدي عليك. مد ايدك عليا؟ اه انا بقى هدور على اللي يريحني. يا سيد يا سيد، قول كلام تنفذه، مش قول تلات كلام يطير في الهوا. انت بتسخنيني يا شيماء؟ لا ما بسخنكش يا سيد. يا شيماء مش عايز اضربك. يا سيد انا والله انا مش عايزه امد ايدي عليك. طب انا هوريك يا شيماء هتجوز عليك ولا مش هتجوز عليك. يا راجل روح كده، يلا مع السلامه. طب ماشي ماشي يا شيماء، مش هشفروك انا. ولو ما رجعتلكش بواحده ولا اتنين بتف على وش انا هربيك، هزلك زله الكلاب. اتكلم اتكلم، ما انت اخرك كلام. هتروح تقعد على القهوه وترجع لي ايد ورا وايد قدام. انت عارف تصرف على واحده، لما تصرف على اتنين هترجع لي بقى وتعمل لي فيها مشاكل وتعقنن عليا. ما اخش اشرب لي كوبايه شاي رواق مزاج. خش يا بيبي خش، نوري بيتك الجديد. ايوه كده اتمخطر اتدلع. ايوه يا سلام. ايه عايزه ايه يا ام؟ من دي يا سيد؟ دي العروسه الجديده، دي اللي هتنور البيت. ايه؟ امال ايه؟ ليه شايف ان احنا قاعدين في الضلمه؟ اه والنور هيتحرق؟ ايوه دي اللي هتنور بيتنا وهتدلعني وهتشهيصني. اهو ده الجمال وده الحلاقه، شوف طبيعي حلاوه. قشطه قشطه يا جمل. جايبها من انهي شارع دي يا سيد؟ شارع؟ اه شارع ايه؟ يا بنت تهدي يا بنت. دي جايه من الشارع؟ يا بنت تهدي. بس بيها من دي شك عليها وانا عايش. شوفي غزاله غزاله غزاله. ايوه دلع غزال. ايوه بس اوعي جايبها من انهي شارع؟ عشان اقول لك، عشان انت بتسمعي كلامي. اعترف جايبها من انهي شارع يا سيد؟ دي مش شوارع، دي تربيه شارع. وبعدين كل تربية نفخ يا حبيبي. نفخ؟ لا ده طبيعي، ده كل نفخ يا بابا. يما سيليكون سيليكون. اه عامله سيليكون فين يا بنت؟ اوعي. اه ما تكلمهاش كده. اوعي طلعها. خفيش ده؟ طلعها. ده انا ما صدقت اتلقى. يا بنتي يا بتاعت السيل، ما صدقت اتلقى الصدر الحنين. هعرف عاملك سيليكون ايه. بس يا بابا بقى، بس يا حبيبي اهدى. شفت الحنان؟ شفت الرقه؟ هتطلعها ولا لا يا سيد؟ طلع ايه؟ يا بنت اهدى يا بنت. اوعي ما تجيش يمتها ولا تلمسيها طول ما موجوده. وجعتك يا نينا حبيبتي. معلش الف سلامة. انا هوريكم. الف سلامة يا بيبي. طلعها طلعها. امشي. ده هي لو قالت لي طلعك انت هطلعك انت. ده انا ما صدقت تطلع الصدر الحلاوي. هو في صدر اكبر من كده؟ ايوه كده يا بيبي، ايوه كده. شفت الحنان بومه نكد. هو ده اللي كنت بدور عليه. بومه ونكد. اه بومه ونكد. لابسه نكب على ايه يا حلو؟ خايف عليها من عينين الناس يا اختي، خايف حد يبص لها غيري يا اختي. انا مربط معاها من زمان يا حالي. ايوه كده يا بيبي. اه ورينا وشها. طيب لا ما تكشفش اللي عليا. الجمال انا بس ما تكشفش على حد غيري. ورينا الجمال يا بيبي. اوعي امشي من قدامها. خايفه ليه يا بيبي؟ اوعي انت هتضربها ولا ايه؟ هبله ولا ايه؟ آه. طب بمناسبة الحالة الحلوة اللي احنا عايشين فيها دي بقى، لازمكم كوبايتين شاي. ايوه كده. اه كده بقى ابتديتي ايه تفهميني. بس قبل ما اعمل الكوبايتين الشاي، ما انتش ناوي تطلقها يعني؟ لا مش مطلقها. طلع بقول لك بدور عليها طول عمري. طول عمري بدور عليها. دي شمتها. خفيف ما تخافيش. اوعي ما تخافيش. هوريك. هي كده هي كده هي كده في الاول بس. انا بعد كده هتاخد على الوضع. بعد كده هتاخد على الوضع. ما تخافيش. اوعي اوعي تشيلي هام طول ما انا موجود. اوعي. ايوه كده ايوه كده يا غزال. انا هشغلها خدامه ايه اصلا؟ تخدمتي بس. ايوه كده يا عمري. اهو ده الدلع يا جدعان. كان فين من زمان؟ الدلع دي كان فين من زمان؟ بيبي حبيبه قلبي. خدامه مالك يا ما اتخضيت؟ اعمل لك تست الخضه يا بيه. خدامه بتخوف العروسه؟ هي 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 في ايه؟ هي فيش. هي خرسه ولا ايه؟ خرسه؟ ما تسمعنا صوت المراه عوره والله. لا موري وشها لحد ولا مسمع صوتها لحد ولا هكشفها على حد. هي ده بعرقب يا ساي. بعرقب عجبان يا ساي. عجبان دي بعرقب. اتفرج على الدلع. هو طبيعي العرقب. اتفرج على الدلع يا ساي. دي غيره دي غيره دي غيره. وحيد. انت مش مطلعها يا سيد؟ لا مش هطلقها. اخر كلام اخر كلام. مش مطلقها.
انا بقول لك ما صدقت لقيت الحنان ده ايه حنان. اه شوفي عمرك عملت لي كده؟ لا صراحه وانا عامل لك كده ليه؟ لما عامله لك انت حته شوكولاته ولا حاجه هلحسها اهي. ايه اجل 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 اللي يقدرني ويعرف قيمتي. سيليكون. لا مش سيليكون ده طبيعي. ايوه كده يا بيبي ما تخافيش. تخافيش يا بيبي. هي كده هي كده دي غيره دي غيره وحقد. انا عارف الغيره والحقد. سيليكون يا بيت والله لا اعرف الدكتور اللي انت عامله عنده السيليكون يا بيت. خلاص اخر قرار. ايوه مش مطلق. دي ايه؟ انتش مطلق. دي ايه؟ طب عشة جبتها من عند خالتك ام حسن. والله لو دبحتني ما مش مطلق. وكنت عيناها قلت يا ترى هنفض مين؟ هنفض مين؟ اتاريك انت اللي هتتنفض مين؟ انا هتنفض. اه شيماء سايد. مش عايز امد ايدي عليك والله. انت مش قلت لي انت بق وما مش عارفه قعدت تسخني فيا؟ عروسه دي ولا مش عروسه؟ هي ده عروسه. اه عروسه نتيجه موسى. انت حقوديه. انا حقوديه. انت حقوديه وغلاويه. يا عروسه احسن من كده. ايوه كده هتصرف عليها منين يا سيد؟ فلوس اجت دلوقتي يا سيد. ياما دي صحتها جامده. ده هي اللي هتشتغل وتاكلني. تشتغل وتاكلك. اه هتشتغل وتاكلك. يا بنت انت فرسان يا بنت. يا بنت انت فرسان. اوعي ما تديش عليها. يا بنت انت فرسان. امال انا مديت على مين عليك انت؟ طب خده بقى خده بقى.